السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم محمد براء الحنبلي الدمشقي من طلبة الشيخ وخدامه، فقد أكرمني الله سبحانه وتعالى أن حظت بشرف خدمة مولانا الشيخ الحجة العالم المحدث الفقيه مولانا الشيخ سعيد أحمد البالنبوري في مدة زيارته في تركيا، حيث أكرمنا الله سبحانه وتعالى بقراءة الموطأ برواية الإمام محمد وقراءة ثلاثيات الإمام البخاري. واليوم وفي صباح هذا اليوم فجعت الأمة الإسلامية بأسرها بخبر وفاة شيخنا وسيدنا الشيخ سعيد أحمد البالنبوري، فقد ثلم أهل الإسلام ثلمة بوفاة هذا الإمام العامل. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعله في الفردوس الأعلى مع الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم، ونعزي أبناءه وأحبابه وطلابه، ونعزي الأمة الإسلامية بأسرها بوفاته، ولا نقول إلا ما يرضي الله سبحانه وتعالى: إنا لله وإنا إليه راجعون، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم إنا نسألك أن ترفع عن شيخنا أن تزيح عن شيخنا عذاب القبر، وأن تجعل قبره روضة من رياض الجنة. اللهم اغسله بالماء والثلج والبرد، ونقه من الخطايا كما ينقى الثوب من الدنس، ونقه من الخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم وسع في مدخله، اللهم مد له في بصره نعيما في قبره يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.